شو عملتي؟ شو عملتي رنا؟ رح تخبريني كل شيء هلا. طلعي فيي، عم تسمعيني؟ فارس please ما تصرخ، روق واسمعني شوي. شو بدي اسمع؟ انا جيت لهون لهد الدنيا فوق راسي، عم تقولي لي ما صرخ؟ رح اسالك مرة وحدة ورح تقولي لي الحقيقة. امير ابني انا؟ ابنك. وليش سجلتيه على اسم هيدا الزلمة يوهانسن؟ ديفيد ساعدني لحط امير على اسمه. تجوزنا بس على الورق، من بعدها طلعنا.